الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المقدس والمطهر فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم إخواني الأحبة إن الحمد والمنة كليهما لله الذي اصطفاني منكم لهذه الخدمة وإن لم أكن أهلا وجديرا بهذا المنصب لقلة الموهبة وضيق البغاءة فها أنا أريد اليوم أن أخطب أمامكم حول الموضوع الصيام فالمرجو منكم الاستماع برغبة تامة. إخواني الأحبة إنكم تعرفون معرفة جيدة أن رمضان هو الشهر المبارك الذي كان يترقبه النبي الكريم أشد الترقب ويتهيأ ويشد له المئزر نحو قبل شهرين، وهذا هو الشهر الذي أنزل فيه القرآن الكريم من اللوح المحفوظ إلى سماء الدنيا جملة ثم نزل منها إلى القلب الأطهر لرسول الله صلى الله عليه وسلم حينا بعد حين في 23 سنة بوجه مستمر حتى جاء ذلك اليوم السعيد الذي ثم فيه نزول القرآن بهذه الآية الكريمة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إخواني الأحبة قد كتب الله سبحانه وتعالى صيام الشهر الميمون المسلمين ليكونوا به متوزعين وتأتي به التقوى وليقصد حياتهم ابتغاء لوجه الله تعالى دون اتباع الهوى، وهذا هو الشهر الذي يفصل على الأشهر الأخرى لأن ثواب فريضة فيه 70 فريضة وتحتل النافلة مكان الواجبة في الأجر، وهذا هو الشهر الذي فيه يصفد الشياطين من الله تبارك وتعالى والسلاسل وفتحت أبواب الجنة وأغلقت أبواب النار. إن الصائم أحب إلى الله من غيره فإن في الجنة يقال له الرجال لا يدخله إلا الصائمون. لقد جاءكم في الحديث الشريف عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ربكم يقول كل حسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف والصوم لي وأنا أجزي به والصوم جنة من النار ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك وإن جهل على أحدكم جاهل فليقل إني صائم رواه الترمذي. يا أشبال الملة الإسلامية حسبكم أن تعلموا لفضل هذا الشهر وتقدسه أن الله سبحانه وتعالى جعل أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتقا من النيران. لقد جاء في الحديث الشريف عن زيد بن الخالد الجهني رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فطر صائما كائما له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا رواه الترمذي. وفي هذا الشهر ليلة الإبادة فيها خير من 1000 شهر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري والترمذي. كما ذكرت أن الله فرض صيام هذا الشهر المقدس على الأمة المسلمة كما كتبه على الأمة السابقة كي تسلك مسلك الحق بعد معرفة الهدى ولا تنحرف عن هاده وكي تنال سعادة الدنيا والآخرة وتتمتع بنعمة تقوى الله وتبارك وتعالى ومخافته. فإن لم ينشأ الوارع بالصوم في الأمة الإسلامية بل يكون عرضه رياء وسمعة وتظاهر نفسها مسلمة ففي هؤلاء قال النبي صلى الله عليه وسلم رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. جعلنا الله وإياكم من الصائمين نهار رمضان ومن القائمين لياليه في الواقع ومن الذين ينالون بركة
بركة هذا الشهر الميمون ويقدرونه حق القدر. وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين.